نعم، ننتقل الآن من جدة ومعنا مباشرة الشاعر محمد بن ربيعان. أهلا وسهلا فيك شاعرنا محمد، تفضل حياك الله، معك قصيدة بهالمناسبة. والله أولا في هذه اللحظة أرفع أسمى آيات التبريك إلى مقام سمو سيدي خادم الحرمين الشريفين وسمو سيدي ولي العهد حفظهم الله على مرور الذكرى 88 على توحيد المملكة العربية السعودية من قبل المؤسس المغفور له جلالة الملك عبد العزيز بن عبد الرحمن طيب الله ثراه. مهما يكتب الشاعر صحيح مستحيل أن يعبر عن حب الوطن. الوطن أسمى من الشعر، لكن محاولات بسيطة يسويها الواحد تعبير عن حب الوطن له. نعم. عشت يا دار الكرم، عشت يا دار السعد، في ظلال ملوكنا اللي تعز المسلمين. وش يقول الشعر؟ لا صار في أغلى بلد، والبلد بقلوبنا غالي وحبه مكين، والوطن يوم تجدد وجددنا العهد، والعهد وافين به من عصور الأولين، بايعوا المعزي وكانوا حزام وسند، بصقي للي يحد العدا والطامعين. يوم كان العيش ما يوخذ الا بالجهد، والجهل معمي قلوب وعيون الطامعين. جاهم معزي بفزعه ويا حي الولد، جمع الشعب السعودي على سمن وسمين. طابت جروح عطيبة يقاسيها الجهد، طابت جروح عطيبة يقاسيها الضمد، واجتمعنا شعب واحد على ملة ودين. بعدها جانا من سعود والخير المدد، ثم فيصل جعلهم في رياض المؤمنين، واستلم خالد وبعده تولاها فهد، والفهد بحماه تامن انفوس الخايفين. ثم ابو متعب وعهده جعلنا في رغد، جود هغنى الناس وانسى معاناة السنين. ثم جاه الحزم والعزم بيام الجلد، عهد سلمان الوفا والعزايم ما تلين. دام عزك يا ملك دام عز ابو فهد، المليك اللي حكم تحت منهاج اليقين. سم كبد المعتدي سقم عينه والرمد، والأسود الضارية تحت طوعه حاضرين. وش يقول الشعر بالمخلص اللي مجتهد وحقق أحلام السعودي وصح الغافلين؟ يا ولي العهد، يا حلم الأمة، يا الأسد، أشهد إنك قدوة للشباب الناجحين. فكرتك شمعة أمل وانت لديارك عمد. قودهم يا محمد المجد رمز المخلصين، حر من ماكر حرارا تنومس بالهدد، ما تصيد الا السمينات يا ذرب اليمين، قتنا في حرب الاوباش برجال وعتد. الشاعر محمد بن ربيعان، محمد بن ربيعان اسمعني صح لسانك شاعرنا محمد، اعذرنا، حقيقة قصيدة جميلة واستعرضت من خلالها مسيرة هالبلد والملوك اللي قادوا هالبلد للكثير من المنجزات. شكرا لك.